السلام مشاهدين، كيف نتوما؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم واحد الاخت كتدير اللحسه الصحراوية طبيعية 100%. هانتوما كتشوفوا العناصر اللي موجودة عندها هنايا. هانتوما دابا هي كتخلطها وكل شيء على عينيكم. درت هذا الفيديو هذا باش تعرفوا بان كلشي طبيعي تبارك الله. عندها فيها اللوز، pistache، كل حاجة ما هي مقويات فيها زوينة. كذلك فيها الشوكولا، فيها العسل، فيها كلشي طبيعي حر وما فيهاش الدواء بان شي حاجة خايبة للصحة ديالكم، وكتقوي وكتعالج شحال ديال الامراض، اللولي ديالها، المعدة، وزيادة في الوزن، وكل حاجة زوينة فيها طبيعية. كتعالج كذلك المعدة، يعني كل حاجة فيها طبيعي وبنزويد واي حاجة زوينة وطبيعيه. كنصحكم بانكم تعاونوا هاد السيدة هذه بانها باقاها في البدايات ديالها وكتعمل كلشي طبيعي وزوين. نتمنى لكم صحة جيدة ان شاء الله. كنتمنىكم انكم تدخلوا عليها، نحط لكم ال numéro ديالها ومرحبا. تهلاو في راسكم وشكرا جزيلا. وهاد الاخت هذه موجودة في تطوان الحمامة البيضاء وكتعمل توصيل لجميع المدن. نتمنىكم انكم ان شاء الله يا ربي تاخذوا هذا المنتوج، كل حاجة طبيعي فيها كما قلت لكم في الاول. ومرحبا للجميع، شكرا.